الخير عليكم، مساء الخير عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اني وليت لكم، وليت la chaîne ديالي. الله غالب طالت شوية الغيبة هاد المرة، كانوا عندي ظروف الله غالب، mais راني وليت لكم en force ان شاء الله، ونديرو des vidéos شابين لرمضان ان شاء الله يدخل علينا بصحة ولهنا ان شاء الله. اليوم درت لكم هاد الوصفة اللي تجي بزاف بنينه بزاف بزاف، اللي هي البراونيز. هاد البراونيز يجي بزاف moelleux، يجي بزاف بنين وما فيهش مقادير بزاف، يعني ماشي حاجة كبيرة. نروحوا المقادير. واش عندنا؟ عندنا مقادير بسيطة وكميات صغيره، ماشي حاجة ماشي بزاف. عندنا الحاجة الاولى نديرو بين السكر ابيض والسكر البني. تحبوا ديروا غير سكر ابيض تقدروا ديروا، من الاحسن ديروا بالسكر البني تاني. عندنا 100 غرام تاع السكر، 100 غرام سكر بني. عندنا 100 غرام سكر ابيض و100 غرام سكر بني. لهنايا اني ضفت عليهم زبدة دايبه، 115 غرام تاع الزبدة تكون دايبه وبارده bien sûr، وتخلطوهم هكذايا مع بعضهم حتى تجنسوهم شوية باش يبدا يذوب هذاك السكر مع الزبده. تحبوا ديروا الزبدة ولا تقدروا ديروا مارغرين، ما كاش فرق. ولهنايا تجيبوا البيض. لهنايا عندنا زوج حبات تاع البيض. ديروا حبه بيض الاولى وتخلطوا، تحكموا ال fouet ديالكم وتبداو تخلطوا وتزيدوا الحبة بيض الثانية وتخلطوا. هاد البراونيز يجي كيما قلت لكم بزاف يجي بنين. bien sûr ما تنساوش القرصه تاع الملح، هي اللي تنحي لكم القرصه تاع الملح، توازن لكم الطعم في الحلوة ديالكم. دائما نقول لكم باللي توازن الطعم في الحلوة ديالكم، هذاك هو الدور تاعها هذيك القرصه تاع الملح. وكي ديروها دائما فوق البيض هذيك تعاون باش الحلوة تاعكم ما تخرجش فيها ريحه تاع البيض. قلت لكم القرصه تاع الملح تزيدوا فوقها المغرفه الصغيرة تاع la vanille. لهنايا بما انه البراونيز تاعنا بالشوكولا وكامل، تقدروا ديروا la vanille كيما تقدروا تستغناو عليها. زدت الحبة الثانية تاع البيض ديالي وراني نخلط حتى يتجنسوا لكم مليح هذوك المكونات كما قلنا، والسكر يبدا يذوب. تخلطوها مليح. عندنا فيها الفرينة وعندنا فيها الكاكاو وعندنا فيها الجوز يكون مكسر concassé، تكسروه غير بيديكم، ما ترحيوهش في الروبو. تقدروا تشرو كمية صغيرة تاع جوز وتخدموا بها، تشرو قيس 10,000، قيس 20,000، ماشي لازم كمية كبيرة. وهذا البراونيز راح يكون اقتصادي، ما فيهش بزاف شيكولا اللي تكون دايبه. ça fait que عندكم وحده شيكولا تقدروا ديروها، ça fait que يكون اقتصادي ماشي مكلف بزاف. لهنايا انا كي خلطت هذوك المكونات الاولين جبت الكاكاو، كاكاو يكون بني، تكون نوعية مليحة، يكون النوعية مليحة باش ال goût تاعو يجيكم بنين في البراونيز ديالكم. عندنا كاكاو 50 غرام. bien sûr دائما تجوزو في ال passoire، على بالكم باللي الكاكاو فيه يجو فيه هذوك التكتلات، ما ديروهش هكذاك باش ما يقعدوا لكمش في الحلوة ديالكم. هكذايا تغربلوه وتكملوا تخلطوه مع المكونات ديالكم. الكاكاو كما قلت لكم كاكاو بني، يكون بني ماشي اسود، ويكون نوعية مليحة باش يعطي لكم بنه مليحة في البراونيز ديالكم. قد ما تكون نوعية مليحة تاع الكاكاو راح يعطيكم نتيجة مليحة. تخلطوه، تزيدوا تخلطوا الكاكاو مع المكونات حتى يزيد هو تاني يتجانس مع المكونات الاولى اللي شفتوها. من بعد نروحو نزيدو الفرينة، 60 غرام تاع الفرينة. هذا البراونيز ما تحتاجوش فيه ديروا خميره تاع الحلوة ولا كاش حاجة. لهنايا انايا كانت عندي شيكولا نجوز فيها. لهنايا درت لها شوية تاع فرينه. هذه علاش ندير لها شوية تاع فرينه؟ باش تتوزع لنا كامل في البراونيز تاعنا، ما تحبط لكمش القاع تاع السنيوه كي تكون طيب وديك الشيكولا تتحرق ويولي ال goût تاعها يطلق المرورية. هكذا كي ترمدوها، même الا كانت عندكم مكسرات، الا كانت عندكم نقولوا زبيب ولا حديروه ولا، toujours ترمدوه هكذا في الفرينة باش ما يحبط لكمش، soit تزيدوه في المسكوتش ولا n'importe quelle حلوة راكم راح ديروها. شفتوا كيفاش انايا درت هذيك، درت شيكولا وزدت 60 غرام تاع فرينه، وراني نخلط في المكونات تاع البراونيز. راح يخرج لكم براونيز بزاف بنين و en plus اقتصادي، ما فيهش بزاف شيكولا. شيكولا انايا لهنايا درت 160 غرام، 160 غرام. تقدروا تشرو زوج les tablettes تاع شوكولا وديروا 1.5، كيما تقدروا ديروا وحده تاني، حبيتوا ديروا وحده ولا حبيتوا ديروا 1.5، كيما حبيتوا، كل وحده والمقدور ديالها. لهنايا زدت رحت درت الجوز. كاين ملاحظة برك، انا الجوز كي نكون حنديرو هكذا في الحلوة ما نحمصوش، parce que الجوز الا حمصتوه في ال four يطلق المرورية ديالو. دائما هاد النقطة هادية، الجوز ما فيهش روح باش يتحمص ولا يجيكم هكذا، même كي ديروه بلا تحمص راح يجيكم بنين في البراونيز ديالكم. زدت خلطتو، تخلطوه مليح مليح، وتجيبوا un plat صغير اللي يكون، الا كان عندكم plat كبير تضعفوا هاد الكمية وديروه في plat كبير، ولا كانت عندكم حبيتوا ديروا هاد الكمية هادي راح تكون صغيرة، جيبوا plat صغير. انا كانت عندي هكذايا plat صغير، فضلت نديرو في هديه، حبيت نديرو هنايا. ديروا papier cuisson وديروا هذاك الخليط ديالكم ودخلوه ال four يطيب لكم 160 درجة من 20 ل 25 دقيقة. كي تشوفوه ولا genre يتكمش لكم من الفوق، يولي croustillant، يدير لكم واحد الطبقة رقيقة تكون مقرمشة، ويكون الداخل يكون داخل طري. تقدروا تستيو بالموس، تدخلوا الموس الى خرج لكم ناشف صافي راهو طايب وتخرجوه. انا زدت لهنايا شيكولا من الفوق، تقدروا تزيدوا الجوز تاني. راح يخرج الطعم تاعو بزاف بنين، على بالي لو كان تسيوه ما راكمش رايحين تندموا عليه ان شاء الله. البراونيز من الحلوة اللي محبوبه، يحبوها الكبار والصغار، تقدروا ديروها لولادكم باش يستمتعوا بها. وهذا هو البراونيز كي خرجتوه من ال four وخليته برد وقطعته، يجي moelleux للداخل، يجي بزاف طري من الداخل، ويجي يدير هذيك الطبقة المقرمشه من الفوق، راح يجيكم بزاف بنين. وإلا عجبكم تسيوه ان شاء الله، ولا سيتوه وعجبكم الطعم تاعو ديروا لي j'aime la vidéo. تهلاو في رواحتكم، الوصفة واحدة اخرى ان شاء الله.